متابعينا وفيا، مرحبا بكم في محلات جلال الديكور. امي الحبيبة الغالية، كيما راكي تشوفي اليوم وفرنا لك اناقة جديدة وهي lustre سومه مليحة. هاد ال lustre تقدري تستعمليها في les chambres تاع الولاد، في ال chambre تاعك، تستعمليها في ال hall، تستعمليها في الكوزينة، وين حبيتي ديريها ديريها. فيها الوان جميلة الله يبارك ما شاء الله متنوعة، فيها الاسود، فيها الموف، فيها الاصفر، فيها الابيض، فيها البيج، فيها الاحمر، فيها ال gris، فيها الاخضر، بزاف les couleurs حلوة. هاي لك يا امي الحبيبة، même السعر تاعها سعر جميل وانيق. هذه الحبة دير 50,000 يا امي العزيزة، هاي لك 50,000 وخيري واختاري. عندك chambre تاع اطفال تقدري ديريها، عندك hall تقدري ديريها، ديريها وين حبيتي، عندك بزاف شنابر تقدري تستعمليها. 50,000 وانت ريقلتي اللومبه تاعك، خير من ديري لومبه وحدها. هذه lustre دير 50,000، يعني حاجة رخيصة ماشي غالية بزاف. الله يبارك الوان كامل مليحة متوفرة في محل جلال الديكور. هذه باش نزيد نذكرك يا امي الحبيبة، الحجم الكبير، الحجم الكبير دير 50,000، هذه اللي كان دير 100,000 يدير 50,000. هذه باش تركزوا برك فقط باللي راهي الحجم الكبير. ومن الحبيبة الغالية، محل جلال الديكور تتمنى لكم سهرة سعيدة، مع السلامة.